السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية فيديو جديد ومقلب جديد في كريم تيرو. انا واول لما وصلت عنده فضل قاعد يقول لي يلا يا اسطى نروح على البحر قبل ما الدنيا تليل. لسه الصبح طلع ويقول لي ايه يعني الدنيا هتليل. قعدت اتصل بيه يا ابني انا تحت اهو، يا ابني هتنزل لي؟ اه يا اسطى نازل لك. وفي الاخر مذنبني كل ده، والوقت انا اهو ناحية البحر اهو يا جدعان ماشي، والدنيا فاضية ما فيهاش حد. وايه جاي اتصل بيه يقول لي ايه يا اسطى شويه كده وجاي. انا واقف مستنيه. اول لما يجي بقى هم عامل ايه بقى؟ نفس المقلب اللي انا كنت عملته في وليد. هسيب اللينك بتاع المقلب تحت في الديسكربشن. واول لما يجي اقوم واخد منه التليفون برده وشايل الجراب. ومحدش ينسى اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. واهم حاجه التعليقات. يعني الفيديو لو ما عجبكش ماشي اكتب انت فكره من دماغك. الفيديو لو عجبك ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه. واهم حاجه تفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد ويبان عندي اي فيديو انزله. يا جدعان بقى ايه دلوقتي؟ انا هفضل قاعد مستنيه كده لحد ما يجي. انا بدأت يا ابني مش لازم تتكلم يا ابني. مش عارف مش عايز يجي ليه ده. هو ده شكله جه هناك هتيجي بسرعة. انا عارف انت هتيجي بسرعة. صح. طبش عليا عندي بقول لك انا عايز اكلم الصح الولد عشان لو كان ينزل حتى البحر هنا. لا الحمد لله كده براحتك عادي. ها عادي. انا بقول لك كمان دقيقة معلش معاك الناس كتير قوي. بس كده بس الناس عامله ازاي؟ يا ابني شايف الناس عامله ازاي؟ انت مش هتبقى يا ابني انا مش عارف معاك دي بس طب ما يا ابني ما نوصل طب ايجي عشان انت حاول بس تيجي افتح مع البحر والجو جامد المايه جميله قوي يعني. انا عايز انزل. ها اما هنكون مخطوطين. فين؟ اما هو ده السبان ولا انزل هات اهو. الموبايل راح فين؟ هو ايه اللي يولع؟ هو مش موبايلي. انت تعطل. وبتضحك. انت مش فرحان حاجه. انت ابوك ده فين خط وفين كل حاجه. هاتوا يابا وده شايف عليك كده. انزل بيه يا عمري ما انزل. انت هتقعد ضرب بتقول ايوه يا عم انا هزر. هو فتشني لما تقول له يا جماعه الجلاب زي ما بتعمل مقالب. لا يابا يا ابني انت مش انت عبيط ما شفتوش وهو بيترمى في الميه. احنا بننزل الجدعان. جراب ايه يا ابني التليفون احمد كده. طب انزل هاته يا حبيبي. يلا يا لو خدت يعني. احمد كده خدتني بالكوتش. تليفوني فرد عليا يا عم خش جيبه. جيران الموبايل فين؟ يا ابني التليفون مع اخوك يا ابني وانا رميت لك الجراب. والله مش نازل كده. تخلينا نازل كده. لا التليفون يا ابني. هات الموبايل. التليفون مع اخوك ادوله يا محمد. خلاص بقى.